بدك تخبري الشرطة مشان يراقبوا البيت حتى يمسكون لحسني وابو صياح بالجرم المشهود. الشرطة؟ لا يا غوار، وانت شو بتستفيد من هالشغلة؟ لك يا ستي هلي بستفيدوا بعد ما بيمسكون، لانه هن بدهم يروحوا الساعة 6، هلا باقي 5 دقائق. بعد ما بيمسكوهم بياخذوهم على النظارة، بيصفالي الجو، بروح انا على هداوه وبفتح الكرسي وباخذ المصاري على رواق. وانا ما بسايرك بهيك شغله ابدا. الله يوفقك، منتهى كرمالي، هي فرصتنا الوحيدة. لك باخذ المصاري وبنتجوز. انت ما بتحبيني؟ اوري او بلا يا غوار بحبك. خلاص بس يعني حرام، حرام حسني افندي وابو صياح. يا اختي لا يهمك، اذا لقيت المصاري الك علي وكلهم احسن محامي بهالبلد انا. اوام تعي اتصلي طيب بالشرطة. امرنا الله. لحظة لصرف عبدو بس. عبدو؟ نعم. أهلين منتهى. في شيء زباين جوا؟ لا ما في حدا راح. روح ضبضب لي الجواني وشطوف، بدنا نسكر. يلا الله يرضى عليك. طيب حاضر. اوام الله يرضى عليك. مزبوط هيك الرقم؟ الو الو الشرطة، من فضلك، من فضلك في بيت جيراننا مسافرين وفي اثنين شفناهم عم يراقبوا البيت، عم بيحوصوا حوالي البيت وهيئتهم مشكوك فيها. بيت رسمي افندي تحصل دار حارة الحمام. بس اوام تعوا الله يخليك. طيب شكرا شكرا. عاد ويني؟ انبسطت غوار افندي؟ هلا انا الساعة 6 بينكمش حسني وابو صياح، وانا الساعة 7 بروح بطب بهالكرسي وباخذ المصاري. طيب طيب اعمل اللي بدك اياه، انا رايحة. حضري حالك، حضري لي اواعيكي مشان شهر العسل. ايه؟ طيب يلا. الله معك. خاطرك غوار. ان شاء الله دايما يا حسني افندي. تدوم حياتك ان شاء الله الف هنا. بتعرف يا حسني افندي، يعني اللي عمل معك المقلب بذمتي انه مزوق. ليه؟ لانه الاكل ما في اطيب من هيك. فعلا الاكل كثير ظريف. إيه لانه ما طلع شيء من عبه، انا دفعت الفاتورة. على كل المقلب ابيض. يا ستي ان شاء الله الف هنا. يا بي شايف الوقت ادركنا. ايه يلا لازم نمشي المفروض. يا ام صخر. نعم نعم. اتركي من بين ايديكي هلا ضب الصحون وتعي الجماعة بدهم يمشوا. دقيقة دقيقة جاية. اتركي الضب هلا بعدين تضبي السفرة. بكير ليش مستعجلين؟ نجي ما بنستغني ان شاء الله، يعني بنعملنا هيك سهرة خاصة، هي مو محسوبة. يا اهلا وسهلا. اهلين وسهلين. شرف. مسكني ابو صياح. خير خير خير. دايخة دايخة كثير، قعدوني دايخة. خير ان شاء الله. قعدة ريحها ابو صياح. سلامتك. اوام ام صخر عاملين لنا كاسة ليموناضة بسرعة. على عينك. قديش الساعة صارت معك؟ الساعة سبعة إلا خمسة. قال بيكون كل شيء انتهى، أنا عندي شغل ضروري، رايح، أنت ضبضب الحمام وسكره، الله يرضى عليك، ما بدي المعلم يزعل مننا. حاضر، الله معك، مع السلامة. طمنا دكتور دخيلك. والله الموضوع بسيط جدا والحمد لله، صحيت وبعد ربع ساعة راح تكون مرتاحة. يعني شو فكرك من ايش هي حصلت يعني؟ والله يعني غالبا بتحدث مع الست الحامل، يعني اعراض هي.